النهارده يا بنات انا مش عارفه، النهارده كل واحد فيهم هياكل حاجه شكل. انا تعبت والله. يعني مثلا ابني الصغير هياكل المكرونه دي. هو بصراحه الاكل ده بايت يعني مش لسه طازه، ماشي. وهحمر له بطاطس، وفي صباعين كفته اهو، ماشي. وهنا ديت حتتين لحمه لابني التاني، ماشي. كل واحد شغلانه. لسه بقى هندور بقى على البنات هياكلوا ايه، ماشي. كل واحد عايز ياكل حاجه على هواه. وطبعا لازم السلطه لابني الصغير ده مع المكرونه. وما كانش عايز كفته اساسا، عايز بانيه، عايز كل الطاقات بانيه، ماشي. سخن بقى. بس اهو اما تحافظي يبقى عندك حاجه بتنفع، وتدوري بقى على حاجه تانية تعمليها جنبها. بصوا يا بنات كده ايه. سخنا اهو. ايه رايكم بقى كده؟ ادي المكرونه، وادي السلطه، وادي البطاطس، وادي الكفته. ده غدا اول ولد، ماشي. اول عيل. كل واحد بياكل على مزاجه، كل واحد عايز حاجه معينه، ماشي. يعني مثلا عندي الكبير ما بيحبش السلطه، بيحب السلطه بالخل والليمون كتير. الصغير لا. الكبير بيحب البطاطس بيضه، او يعني مش قوي. التاني بيحبها محمره يعني كل واحد ودماغه، كل واحد ودماغه. العيال دي هتهبلنا يعني، مش هتهبلنا بس هي هتعبطنا. الحمد لله. ولازم نريح كل واحد. احنا كده عملنا الاكل الايه لل للاولاني، غدا الولد الاولاني. المشكله ان عندي كل واحد بياكل لوحده، ماشي. يعني اللي من الكليه عايز ياكل، اللي مش كان لسه جاي من الدرس عايز ياكل. ما مره قليل قوي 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 بنتجمع كلنا. وكل واحد بقى شوفي، اما تعملي لكل واحد اكل لوحده وتدخلي كل شويه المطبخ بتتعبي، والله العظيم بتتعبي، ماشي. ده غدا الولد الاولاني. ايه رايكم فيه؟ ينفع؟